هاي حمادات، اقول لك لا تسب، اقول لك لا تسب. انا قصدي خلي الضوء بوشي عادي، حتى لو انعميت في ذا الحمادات، المهم يشوفوني منيح. أنا نفسي لاقي حل مع شعراتي وصير مشطهم. أول مرة بشوف فنان عالمي شعره. خير عليك يا حسان، كيفكن؟ miss yous. شوف انا لما اغدرك بوشي ليه؟ اعمل لك اجواء. اخوي انت فاتح كاميرا فيديو؟ لا بس عم شوف شو ال notification. اقول لك لا تسب. اخوي. هاي اقول لك لا تسب. وين يا اكابر؟ وين يا حمادات القلب؟ ويا الليل ويا العين من بعد عمر ما هوينا، عمر يا عيد يأتين بنظرة زوينة. طب عد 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 يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عد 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 عمر يا العيد. حب وحنان خلاص حاجة راس مع اليوتيوب. نعميت على فكرة أنا. لا لا تشيله، أقول لك لا تشيله، قرب. لا والله ما مرقت الهلبتة. هلا أنت هيك عم تضوي عليها، يعني هيك أنت بدك إياها تبين للهبتة، هيك أنت إنسان مأذي. لك الله حيو الإليان عمي. لا مو دع دع دع. كيف الناس كيف الناس عم تسمعها دع؟